لا كان اشوف يوم هني. هذا يبنوا لكم. لين من؟ نجحنا ثلاثة مع ورعنا يا لنا واحد نتقاسمها وش؟ هذا يا ابن انا بشوف من منكم في حيل ويروم صعد هالسيكل ذاك الند شايفين؟ وين؟ ها ذاك الند؟ ناوي تكسر لنا ظهورنا له؟ تبي تطعمهم عيالنا اذا تكسرنا؟ انا تحيد تحدياتي كلها. ماشي غيره هو هذا الالف، هذا الالف غيره ما ها هو هذا الالف غيره ما عندك. صدق ازيد انت شوي يزيد وش بتكسر بتموت. لا ما عليك انا بارد. اللي منكم بيصعد هالسيكل ذاك الند الدرهم منصور. فهد القوة ما داخل السيكل. بشارك انا. وش شارك انت؟ شارك انا تعرف انا في زماني. انت خليك بعيد بس انا بشوف من منهم في حيل. انا في حيل تعرف في زماني انا يوم يغرز جيب على البحر انا اقلصه. هذا كلام كبار ترى كبار السن. انا وش اكذب؟ غرز جيب ما ضغوه وانا قلصت لهم. قلصته كذا رحت سحبته وش عين؟ سحب. هي حيل بينا قبل جايب لي سيكل. خبرني وش الشروط ما بعدين تقول لي ما يستوي لا يستوي. ان صعدت السيكل على ذاك الند لا اله الا الله تروح ال1000 درهم من صوبك. مقدور عليه. روح. يا ابوي لا تصير. سيكل ما اعرف اسمه. روح. من انت قدامك تو من هو قدامك دول؟ يوم اقول لك يا ابوي ما تروح. ما كل واحد شوف لا لا ما بس لا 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 بنت سيف من عود تو من عود من عود من عود تو عود لا يا رسيم لا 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 فهد شنو قم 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 لا والله ما قم عود عود تركت ريول عود تركت ريول تركت وش متخبل خبل متخبل الشباب وش الحين واحد يشارك له الشهادة ما هو ويانا في التحدي. قال بيرب يرب لوش يا ابوي هذا ما له شغله متى بلعب المغرب؟ شوف اللعبة دوك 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 اللعبة بس دوك دوك اللعبة دوك. ابوي من شفت طولتك انا عرفتك ما مع الباب. انا بشارك انا لا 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 استريح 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 بيد المغرب دوري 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 بيد المغرب. خله يا ابوي يشارك خله يشارك سير شارك شارك عليك انت بس وحده. شارك شارك سير يا ابوي فهد بيد المغرب انا ما لعبت انا في الليل ما اشوف. روح روح روح. لا سبحان الله كل لقمة ولها حاسد. شوف اللعبة شوف يخرب اللي علينا احنا ما مال زي كذا. انا اقول لك ما مال سياح ها شفت الموت قدامي والله اقول لك بتفنن فيه السيكل يوم انا سير بتفنن فيه يا ابوي بتعور عور ايه بتعور قلت لك بتعور والله العظيم انت بتكسره هذا تبى تهتم اولاد انت. شوف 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 يلا السلم يلا السلم يلا السلم اقول لك انت هذه بتبغى يموت. شوف روح يا ابوي بتعور يا ابوي بتعور رجال عود. شوف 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 يلا السلم يلا السلم يلا السلم. خذ خذ خذ. اصبر تعال شيل تعال.